الخير، صباح النور عليكم، صباح الورد، صباح الياسمين، يا الحباب الزينين، يا خواتاتي يا خوتي. نهاركم ان شاء الله مبروك. هذا وين طلع النهار، سي لو ليفي دو سولاي. دونك هذا هو نهار جديد علينا ان شاء الله. يا ربي ينعم علينا بالخير والبركات، وان شاء الله يا ربي اللي عنده حاجه في قلبه اللي راه رايح يديرها اليوم ان شاء الله ربي يكملها له يا ربي الكريم. اليوم اللي راهو في قلبه حاجه واللي راه متمني حاجه، يا ربي ان شاء الله ربي يكملها له. يا ربي ان شاء الله ربي يبعد عليكم البلا والمصايب ويكمل لكم ان شاء الله كاع واش راكم متمنيين. اللي راه في الطريق ردوا بالكم، روحوا غير بالعقل. واللي راهو في السبيطار ان شاء الله ربي شافيه، واللي راهو داير في بالو حاجه باش يديرها ربي ان شاء الله يكملها له. يا ربي يبعد عليكم البلا والمصايب وينصركم ويحفظكم. اليوم رايحه نوري لكم النهار نتاعي كيفاش رايحه ندير واش رايحه ندير. هدا وين نطلع شوفوا لافوا تاعي. دونك هنا راني وجدت القهوه تاعي في البخاس ورايحه نشربها وتشربها معايا ان شاء الله، ونشربوها بالصحه والهنا والخير والبركات. يا الحنين يا الكريم يا ربي العالمين. هذا هو النهار تاع اليوم كيفاش رايح يبدا. نوري لكم ندخلكم في لا في تاعي انتيم بلي انا حنوض فوالا نوت باردون بلي نوض وانا حنشرب قهوتي وان شاء الله يا ربي نتوما ثانيك راكم تشربوها بالصحه والهنا. فوالا نبداو نهارنا دائما بالقهوه كومون لو سي امبوسيبل، ما نقدروش نوضو بلا ما نشربوا قهوتنا. شفتو في رمضان كيفاه الصباح ما نكونوش ملاح باسكو سي لو مونك دو لا كافيين، سي لو مونك تاع القهوه. انا نشرب قهوتي دائما بالحليب، سي توجور ان كافي كريم. دونك انا ما نشربش قهوه كحله باش تكونوا على بالكم. هذه هي باش نديروا شويه كونيسانس، باش تعرفوا شكون هاد المراه اللي راكم تتبعوا فيها، كيفاش راهي دير وشنو هي الصفات نتاعها. سي تري تري امبورطون، اتونسيون باسكو واحد كي يدير الحباب وكاع يعرف مع من او رايح يتعامل، ماشي يتعامل هكذا مع افيك نيمبورط كي. هذه هي. وان شاء الله ندخلوا في لي كومونتير نقصروا شويه وفوالا كل واحد يحكي على لا روتين تاعو. دونك اوجوردي راح نوري لكم لا روتين تاعي. الطابله هذه هي تاعي. دونك جو برون نتبعها ديما هذاك ان جو. C'est très très bon le jus مع الصباح. Un jus d'orange, hein, j'ai préféré un jus d'orange. ولا تبعوها هكذا avec la vitamine C. ما تنساوش بلي رانا اون بلان بيريود تاع لا غريب وكاع الدواوين بدات تخرج غير بالعقل. ما زلت encore غريبي كيما راكم تعرفوا. دونك سي تري بون دو بروند لا فيتامين سي هكذا مع الصباح. والتمر ما تنساوش، التمر راه فيه بزاف دي فيتامين. دونك ça fait un petit déjeuner complet باش تكونوا على بالكم. دونك هذوك الحلاوات وهذوك سي با بون. درت غير شويه تاع بسكوي وشوكولا هكذايا انغولي وشوكولا باش يعني نجوز بها القهوه تاعي. مي سينون جو لو في با. وراني درت شويه عنبر، العنبر وجاسماء في ريحه الياسمين باش يعطيني شويه ريحه هكذا مع الصباح. باسكو على بالكم الياسمين كيما حنايا هكذا ساكنين دون دي ميزون هكذا اللي ما فيهمش دي جاردان مشتاقين الياسمين. دونك فوالا هذا هو النهار نتاعي. نتمنى لكم ان شاء الله تجوزوه نتوما تانيك بخير. اذا راكم معولين ديروا كاش حاجه في حياتكم اليوم، كامل عندنا دي بروجي، عندنا دي كل واحد واش راهو معول اللي يدير. هلا ان شاء الله ربي سبحانه يكمل لكم. واللي يسمع راه يسمع، واللي راه يتبع في هذا الفيديو ان شاء الله هذه الدعاوي يا ربي دعاوي الخير ان شاء الله يوصلوا لكم. شوفوا ماشي قادر نهضر دوك، ما عنديش بزاف منين نهضر. دونك فوالا ان شاء الله يوصلوا لكم. وكما يقول مثل لو بروفيرب فرونسي la journée appartient à ceux qui se lèvent tôt. دونك طونك واحد ينوض بكري طونك يقدر يدير بزاف في لا جورني تاعو. ردوا بالكم ناس تنوضوا بكري يفتح يا رزاق. كي تنوضوا فتحوا دائما بيبانكم. نعطي لكم ان كونساي دون سور دون مامان دون تاتا. ما تنساوش كي تنوضوا الصباح دائما فتحوا الباب تاعكم او الطاقه نتاعكم.
حنايا من بكري تعلمنا باللي يقولوا لنا فوالا قسام الرزاق يفوت الصباح. ربي سبحانه قالها والناس تاع زمان قالوها وحنا تعلمنا عليهم. دونك كي تنوضي فتحي دايما الباب تاعك. هذا سي ان كونساي دون سور اللي نقول اللي نعطيه لكم. ما تخليوش جامي بيبان تاعكم مغلوقين كي تنوضوا. ما يهمش الشتاء البرد الثلج ما يهمش، المهم تفتحي بابك. فوالا تفتحي الطاقه او الباب او باسكو راهم يديروا بزاف هذوك لي بورتون فير اي تو سا. دائما تفتحي الباب باش ربي سبحانه يبعث لك الرزق نتاعك مع الصباح مع الفجر. ماشي هكذا حتى تنوضوا العشرة ل11 البرد تبداو هكذا تقصروا تخوفوا تو سا باش تروحوا تفتحوا الباب تاعكم. نو كي تنوضوا افتحوها. يا ربي ان شاء الله ربي يفتح لنا بيبانو وان شاء الله يجعلنا هذا النهار مرزوق ان شاء الله. وكل واحد اللي راه يسمع واللي راه يشوف ان شاء الله ربي يرزقه ويفتح عليه البيبان في هذا النهار. ودوك تتبعوا وتشوفوا لا جورني تاعي كيفاش نجوزها. الوصفه تاع اليوم هي سي دي بات. فوالا انا حنديروا لي بات او فور. دونك يلزم لنا دي بات كيما هادو هكذايا. انا جو بريفير جيم بيان غاريدو باسكو عنده واحد البنه بي سي دو لا كاليتي. سي اون كاليتي سوبيريور سي تري تري بون. هنا في بلادنا بون. دونك يلزم لنا هكذايا ان باكي كيما هذا تاع غاريدو. يلزم لنا دو لا كريم فريش. يلزم لنا لو فروماج رابي غريا رابي. وانا ثاني كنحب هاد لا مارك شبلي هذه سي اون تري تري بون مارك. يلزم لنا قزبر. هذه الوصفه الاولى باسكو انا حندير لكم زوج. او يلزم لنا زبده لا مارغارين. دونك بعد ما درت الماء يغلي رايحه ندير لي بات ندخل الماء درت لهم الملح. دونك لا كويسون تاعهم ما تكونش بزاف. ديروا لها واحد 5 سي ما ديباسيوش ميم با 7 8 مينوت 8 مينوت سي تو. طفيو عليها باسكو رايح يكمل الطياب تاعو داخل الفوغ. طاب فوالا كي طابوا لي بات فوالا درت لهم شويه ندير تحت الماء بارد باش يجيو هكذا مفركتين. فوالا ديت لو بلا تاع لو فور جو لي بوغي درت له الزبده. و جو بخون هادوك لي بات هادوك لي طيبتهم ونديرهم راهم طايبين نص طياب. لو بلا راه معمر بالزبده. انا درت ان باكي. ما تنساوش بلي حنا نحبوا كاع نطيبوا فطور وعشاء. ما نضروش نقصروا في ريصانا العشاء وحده والفطور وحده. فوالا دونك فطور وعشاء هذه. نجيب لو فروماج رابي جو لو لا كريم فريش راهي واجده. دونك كاع لا كريم فريش. من بعد كي يكون تو الفور كاع وحدها تهبط لو فور. on prend le fromage râpé نديرو كاع هادي.
c'est très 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 bon. ما تقدروش تعرفوا شحال بنين هذا البلا هذا. Il est super bon. Je vous conseille باش تجربوه. Voilà. Très léger. من بعد هذاك واش كلينا في المولود et tout ça على بالكم شويه c'était un peu lourd. Alors ce qu'il fait دركا نخلفوها avec des plats légers spécialement dans le four. فوالا راني درت لي بات تاعي داخل الفور نخليهم يطيبوا شويه من تحت ودرك هذيك لا كريم فريش درك كاع الباسيطالي تهبط كاع لتحت وبعد كي يطيب شويه من تحت نشعلوا من الفوق هكذايا باش يكون هذاك كي شغل كروستيون. فوالا ما نخليوهاش تبطا بزاف واحد ان كاردور ربع ساعه وطفيو عليه. Donc, pour accompagner les pâtes au four, avec quoi je vais les accompagner? الصدر تاع الدجاج. Voilà, donc c'est ça. تديروا الصدر كيما هكذايا. Voilà, هكذا. أنا اللي ملحتو, c'est très très facile. اللي ملحتو, donc qu'est-ce que je vais faire? راح ندير له توابل هادو. Voilà. يجيو دي ساشي هكذايا. ان ساشي كيما هذايا. ندير هاد لي مورسو هادو تاع الداخل انا كان عندي ان اوتر مورسو اللي بقى لي اسمو بقى لي مشخشوخه تاع المولود دونك راح نزيد معاه باش ما يخسرليش. فوالا je prends هذاك الساشي هذاك اللي فيه توابل تاع لو بولي sans se casser la tête. Voilà هذوك التوابل تاع لو بولي نديرهم لداخل. كيكون داخل الفور اوتوماتيكمون ça sent très très bon. كيكون داخل الفور هذوك التوابل كاع يمشيو لداخل اوتوماتيكمون كاع الدجاج كاع. فوالا هكذايا ونديرو داخل الفور. دونك راح ندير معها ثاني كان اوردر. فوالا حندير معاها المايس باسكو شللتو. سي يعني une salade في الماكلة quelquefois والله c'est bon je dis pas que c'est obligatoire mais c'est presque hein? parce que la salade هي اللي شبه
الميضة ابار لي غوسيت اللي ما فيهمش qui demandent pas une salade. Mais normalement, la majorité, ils demandent des salades. Voilà. Avec des olives, des olives vertes, des olives noires. Voilà. Voilà, une très très bonne salade. Et voilà, voilà. Donc, je vais l'accompagner avec les pâtes au four. Voilà, le ftour تاع اليوم راهو جد. Donc, عندك هذوك les pâtes au four. Il faut faire très attention, لازم يكونوا لكم دوري هكذايا. كي تاكلوهم يجيو كي شغل كروستيانت. ماشي ما يكونوش يعني معجنين. دونك يكون لكم ان دوغي هكذا. وانا درت عليهم شويه تاع القزبر. هم ديك لو بولي هذاك اللي وجدتو لو بلون دو بولي اللي درتو داخل الفور راهو جد. و لوغ دوفر ثاني راهو جد. مي كاينه حاجه جاتني على ديرنيير مينوت، سيتي اون سوربريز. لا فوازين تاعي بعثت لي طعام باسكو اليوم سي فوندردي. فوالا من كثر خيرها ويسلمها بالمرقه. فوالا سيتي انا ديرنيير مينوت، نشكرها بزاف. دونك هذا هو لو روبا تاعنا تاع اليوم. بسم الله. فوالا شوفوا كي ندير هكذا نسمعوا هذاك لو كروستيون، لازم ينسمع. C'est une très très bonne recette. Je vous conseille de tiroha. C'est très très bon, surtout drari et habouha. Voilà. Et on l'accompagne avec du poulet. Le blanc de poulet. Il donne le four. Voilà. Ok, la voisine تاعي بعثت لي طعام. Donc je suis obligée de manger. Voilà. هذه هي الفطور تاع اليوم الجمعة. ان شاء الله تنجحوا في هذه الوصفه هذه وتاكلوها بالصحه والهنا. مور الفطور ان شاء الله نعاودوا نتلاقاو. دونك فوالا لا روتين تاع اليوم راهي خلاصت. رانا وصلنا للعشيه. دونك نهار اليوم جلستو في الكوزينه فوالا مع الشغل والكوزينه هاي تو سا كوم توت لي فام كيما كاع نسا. وانا حنخدمها افيك اون تيزان. انا جام بيان لو جينجومبر سكنجبير. اتونسيون il est très très bon. ديروا في بالكم باللي مليح للصحه، سورتو دركا رانا مع الكورونا ومع لا غريب اي تو سا. دونك je vous conseille de تشربوه. خلي تشربوا حاجه واحده اخرى، خلي تشربوا لي زيكسيتون اي تو سا. فوالا دونك كي شغلت دي بتي كران هكذا صغار. انا جو كونساي تشربوا سكنجبير خير من حاجه واحده اخرى ما فيهاش فايده. هذه هي الاخر تاعي تاع لابريميدي. دوك نروح نشوف لا تيليفزيون. راه كاين دي روبورتاج دي ايميسيون. نحب بزاف نشوف شويه
j'aime bien, c'est une émission que j'adore. Donc رايحه نقابل ونشوف لا تلفزيون لا جورني خلاصت درت فطور ودرت العشاء و فوالا ان شاء الله نتوما ثاني تكونوا جوزتوا لا جورني تاعكم مليح. حبيت برك نوري لكم واحد الحاجه كذا خفيفه. j'ai reçu un cadeau, جاني ان كادو هكذايا، نشكر لا دام اللي جابتهولي، لا جابتهولي حتى للدار. فوالا سي اون ساكوش تاع الحمام. فوالا et ça peut être un sac, c'est très joli même. نقدروا نديروه un sac de sortie ولا كذا pique-nique ولا. Voilà, c'est très très beau, je trouve ça c'est magnifique. Voilà, il y a درتولي spécialement الحمام. Mais malheureusement الحمام راه مغلوق وتوحشناه بالبزاف. فيها une pochette de, c'est une trousse, ça peut être une trousse de maquillage, hein. فيها une trousse وفيها تفريشه هكذا تاع الحمام. سي تري جولي، دارتولي بهاد لا كولور اللي حبتها هي. نشكرها بالبزاف، ولاك ميرسي. درتها باليد، سي فيها لا مان. فوالا دونك هاد النهار هذا راه خلاص، وان شاء الله يا ربي نتلاقاو في فيديو واحد اخر. لا بروشين فيديو ندير لكم الميك اب باسكو ما نديروش بزاف، مي هاد المره جي ديسيدي باش نديرو لكم بيان كو جو سوي فام كي سماكي با بوكو، بصح ندير لكم دي عفايس هكذاك. vous allez comprendre comment nettoyer la peau et tout ça. voilà donc نقول لكم بقى على خير. ما تنساوش de vous abonner، ما تنساوش باش ديروا لايك، وما تنساوش باش ديروا دي كومونتير. on est là entre femmes, entre frères, entre sœurs. نهضروا، il y a des sujets qui sont importants، il y a des sujets qui sont يعني يلزم واحد يفتحهم، يلزم يهضرهم. donc on est là pour ça. وحبيت جوست نقول لكم لاشين تاعي تقبلها لي يوتيوب، و قولوا لي مبروك عليك parce que franchement je suis très contente, vraiment je suis contente. voilà c'est grâce à vous. على جالكم نتوما، ونقول لكم 1 2 3 فيفا l'Algérie. تحيا الحرين وتحيا الحرات وتحيا الجزائريين وتحيا الجزائريات. الله يدومها ان شاء الله يا ربي، نعمة علينا وعليكم، والله يشفي المرضى، والله ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، ان شاء الله ربي يرفعوا علينا. سي بغي اليوم راني ما وريت لكمش وتي، سا سغا ان شاء الله بور لا بروشين فوا. فوالا ان شاء الله ربي سبحانه، ان شاء الله ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء، باسكو راه طال بزاف. صافي بريسك اون اني، انا قريب عام ملي احنا هكذايا. ان شاء الله سافا فيغ تري فيت ان شاء الله. ربي يستجب لنا لدعوتنا، باسكو ما حين يحلوا الجوامع، حين يحلوا الجمعه، صلاه الجمعه. ربي يا ربي ان شاء الله تستجب لدعوتنا، تستجب لدعوه هاد الملائكه. على جال هاد الملائكه وهاد الدراري اللي راه كاينه البركه، وعلى هاد الناس الكبار اللي مازلنا يعني مازلنا واقفين، وعلى جالهم اللي راه مازالت كاين الرحمه في الدنيا. الله يطول في عمر الكبار، الله ربي يطول في عمركم، وان شاء الله يا ربي يا ربي الحنين اللي في حاجه في قلبه ربي يكملها له. باي باي، على بروشين ان شاء الله.